السلام عليكم. آه، كما الموضوع اللي سبق درنا لا فونكسيون سوم. اليوم إن شاء الله نحاولوا نزيدو نحسبو بلا فونكسيون سوم aussi mais avec une condition ولا plusieurs conditions. دونك باش نخدمو une fonction somme une condition نستعملو la somme la fonction somme si. Ou pour utiliser avec سميتو calculer une somme de plusieurs critères ou plusieurs conditions تنستعملو somme si ens. دوك نحاولو نمشيو ديجا لا براتيك كما العادة ونحسبو لا فونكسيون somme avec une condition. كيفاش نديرو؟ تنجيو مثلا انا هنا ديجا بريباري واحد الطابلو هنايا بليزيور كريتير درت لي فوندور avec les produits ou les villes ou chiffre d'affaires réalisé par chaque vendeur في كل منطقة وعلى حسب لي برودوي ديالو. دونك هنايا نحاولو مثلا نشوفو فاس combien on a réalisé في la ville فاس. ناخدو هاد لا كونديسيون هادي combien on a réalisé في la ville فاس. d'accord. دونك نديرو égal هنا تنديرو la somme égale somme. هنا راه تطلع لنا اوتوماتيكمون اكسل تيبروبوزي علينا لي فونكسيون اللي عنده. وهنا غنختارو ها السوم بوان سي. دونك اول حاجه تيقول لنا تختاروا لا بلاج فين غادي ناخدو لا كريتير. دونك مثلا هنايا حنا غنبغينا هنايا نخدمو بلي برودوي ولا بلي فيل. دونك نخدمو بلي فيل مادام عندنا درنا فاس هنايا. دونك نسيليكسيونيو هاد لا زون ديال لي فيل كامله نديرو بوين فيرغول. من بعد غناخدو الكريتير ديالنا نسيليكسيونيه هو هنا فاس. دونك من بعد نديرو بوين فيرغول ونقولولو فين غادي يجمع لينا. غنجيو سيليكسيون بلاصه ديال الشيفر دافير. داكوغ ونديرو اونطري. نصلحو بعدا هنايا نهزو هاد فيل نحطوها هنا. دونك سي لي فيل هنايا نشونج هاد لي فيل هادو كناس مثلا وتازا. داكوغ. دونك حنايا كوم سا on a calculé pour combien de chiffre d'affaires on a réalisé في la ville فاس. داكوغ. بغينا نفيريفيو كنا مثلا سيليكسيونيو هادي بلس هادي فاس تنديرو سيليكسيونيو هاد فاس تنديرو كونترول تيعطينا فاس تنزلو هادي نزيدو عاوتاني كومبار على كونترول ونزيدو نسيليكسيونيو مدينة ديال فاس فاس. هنايا كما تتشوفو هنا لتحت هي الصام 1259 هي اللي عطاتنا هنايا. دابا الا بغينا مثلا نعاودو لا ميم فورمول لتحت واللي تحت منها عندنا نكليسيو. مي الا كليسينا د سات فاصون غاديش يخلينا لا زون اكسل تيزيد يهبط بواحد السيلول. اشاك فوا تنهبطو تيزيد يهبط بسيلول. نوريكم كيفاش. الى هبطنا لهنا ادغوات فين كاين الزايد كليسينا لتحت هنا الا لاحظتو درنا دوبل كليك على هنا شتي كيفاش هبط لينا هنايا وفاس مابقاش داخله عندنا في الكريتير هنايا في لا زون سيليكسيون. لا ميم شوز هنا مثلا في تازا غيلقانا هبطنا بجوج. داكوغ. لا سوليسيون شنو هي؟ تنجيو لهنا وتنفيجيو. كيفاش غنفيجيو لي سيلول؟ غنفيجيو هاد لي سيلول غنجيو غنديرو دولار قبل من سي ودولار من بعد من سي. نمشيو فين في الاخر ديال لا سيلول نديرو دولار وموراها نديرو دولار. نمشيو عاوتاني لا سيلول الكالكول نديرو دولار بين دولار ودولار هنا ودولار هنا. اوكي. دونك الا جرينا دابا هبطنا لهنايا وجرينا لتحت غنديرو دوبل كليك شو غتلقاو خلانا لا زون فيجي.
Donc, la même chose de test, la zone est figée. Donc, comme ça, on a calculé. Si on veut changer les critères, par exemple, نديرو مثلا les produits, c'est la même chose. غادي نمشيو هنايا مثلا نديرو produit, d'accord. نجيو لهنايا كاين البرودوي مثلا، غير خصكم تحافظوا على نفس الكتابة. طوماط مثلا، on va voir aussi les pommes ou les pommes de terre, d'accord. كوم سا غنديرو هنا لا فورمول ديالنا، نكوريجيو سولمون هاد لا زون الاولى ديال الكريتير، داكوغ. غنسيليكسيونيو البارتي ديال لي برودوي هنايا، وغادي نديرو اونطري. كوم سا تيعطينا شحال من شيفر دافير رياليزينا في البرودوي ديال الطوماط. دونك هنايا نديرو دولار، نديرو دولار، دولار هنا، دولار هنا، باش نفيجيو كيما درنا هنا، ونجليسيو لتحت. عطينا pour le tomate combien on a réalisé, aussi pour les pommes de terre. ندوزو pour la fonction somme si ans، يعني غادي يكون عندنا plusieurs critères باش يعطينا واحد الريزلت، داكوغ. دونك هنا غادي نديرو égal somme si، ونسيليكسيونيو هاد somme si ans، داكوغ. هنا غادي ناخدو هاد الكريتير، نسيليكسيونيو لا بلاج دو كريتير pour les vendeurs، نسيليكسيون هاد لا بلاج كاملة، ندير بوان فيرغول et on sélectionne le critère. غنتبعوه هنايا كيف انديكي بلاج سام. باردون، تنسبقو بلوتو لا بلاس سام فين غادي يدير لنا لا سام. من بعد غنبقاو نعطيوه لي كريتير لا ياخد فيغ ميزور. دونك سكي في غنعطيوها لا بلاج دو كريتير ان هي هادي، نديرو بوان فيرغول، غنختارو الكريتير. ابخي عاوتاني نديرو بوان فيرغول، نعطيوها لا بلاج دو كريتير 2، نديرو بوان فيرغول، نعطيوها الكريتير. عاوتاني نديرو بوان فيرغول، عاوتاني نسيليكسيونو البلاج دو كريتير 3، نديرو بوان فيرغول، نديرو ابخي الكريتير 4، التخوازيام كريتير. هنايا بغيت نقول لكم الا كان عندكم بليزيور كريتير، هنا راه تقريبا تتوصل حتى ل 256 كريتير. دونك كيفي تكملوا بهاد العمليه هذه. الا كان عندكم 6 7 8 10 20 100 كريتير، تديروا بهاد العمليه وتيبقى هو تيخرج لكم لي ريزولطا ديالو فيغ ميزور وبقى غادي، داكوغ. دونك هنا نسدو القوس، ضروري تسد القوس ودير اونطري، تيعطيك هو الحساب. نجيبو عاوتاني مثلا هنايا نهزو هاد الكريتير هذا اللي هنايا مثلا بحال بوم تاونات، نحطو هنايا، يسوفي دو غليسي لتحت، ولكن غيعطينا لا ميم شوز، غيغليسي لنا وغادي يهبط لينا. دونك خصنا ضروري نرجعو نفيجيو لي كريتير كيما قبيله درناهم كاملين، نمشيو نفيجيو بلي دولار باش ما يهبط ليناش هذا. سوا هادي بهاد الطريقه، سوا تتعاودو كيما البارح وريتكم، تهزو هاد الكريتير تكوريجيهم كومسا. غير من الاحسن تفيجي الا كنتو غتعاودو لوبيراسيون بليزيوغ فوا. دونك الا فيزيتو من الاول، الا كنتو بليزيوغ فوا سيسوفي انكم تتجلسيو باش يعطيكم الريزولطا. هنا نديرو اونطري، هو كومسا تيدخلنا كلشي. كومسا نكونو درنا بوغ لا فونكسيون سام بالانواع ديالها: somme sans condition، somme avec une seule condition، و somme avec plusieurs conditions. السلام عليكم.